انا هي اللي كيف شفتو حبيتو وبغيتو وقلت هذا منو ما نخلاق. جيت بغيت نكحلها صدقت عميتها، حتى صدقت لا ديدي لا حب الملوك. لدابا ما عارفاش راسي شنو غادي ندير. قولوا لي من عندكم. غنعاود لكم حكايتي. نهار اللي شفتو بقيت تابعه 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 حتى طحت على الفيسبوك ديالو، صيفط ليه l'invitation، بقينا كنهضروا شوية بشويه. المهم بقينا كنهضروا على اساس اصدقاء هكاك، كيعاود لي كنعاود له. المهم من الفيسبوك والشات حتى ولينا في التليفون، خدا نمرتي وخديت نمرتو، صافي هنا بدا كيعجبني الحال. المهم بقينا كل مرة كنهضروا اصدقاء، ما بيناتنا حتى شي حاجة، ولكن انا كنبغيه وكنحماق عليه. هو ما عرفتش من جهته شنو كاين. كل يوم كنهضروا. واحد النهار هو يطيح على راسي واحد السؤال، ما لقيت ما نسول حتى انا. قلت ليه واش عندك شي ماضي، واش فايت حبيتي، فايت بغيتي شي وحده؟ قال لي وتنهاد. قال لي تسناي غادي نعاود لك. المهم بقى كيعاود لي على شي وحده كان بغاها شحال هادي، وكان زعما باغي معاها المعقول، غير هي زعما ما تسناتوش، تزوجات بواحد اخر وهذا، وجاتو الصدمة ومراض فيها، ومن بعد داكشي يلاه باش ينساها تقعد وخدم على راسو ودمر. المهم عطى وقته كامل للخدمة باش ينساها. ايوا كيعاود ليا مسكين، هو كيتنهد وبقى فيا على الماضي ديالو. المهم من بعد ما سال حكايته هو يقول لي وانتيا عندك شي قصة قديمة، عندك شي ماضي، عندك شي حب قديم، عندك شي حاجة جديدة؟ وهو انا ما كانش عندي شي ماضي، ولكن قلت علاش، كيفاش هو عنده الماضي وانا ما عنديش الماضي؟ ما فهمتش. تنزلت عليا واحد القصة في الراس، ما عرفتهاش، واخا كنت دايرة الاخراج والسيناريو هذا ما تصدقش بهذه الطريقة هذه. ايوا انا حتى انا كنبين راسي زعما حتى انا حبيت، حتى انا. ايوا قلت ليه حكايتي بدات منين كنت صغيرة، كنقرا في ايامات المدرسة، كنت كنبغي واحد الولد وحتى عائلتنا كيتعارفوا، بقينا هكا كنتباغاو حتى كبرنا، وحتى من عائلاتنا كانوا كيقولوا غادي نبقاو حتى غنتزوجوا ونديروا وليداتنا، ويعني كان عندهم واحد الامل في حياتنا بجوج. المهم بقينا على داك الحال حتى جات واحد الفرصة انه يمشي للخارج، مشى على اساس غيصايب ورقاته وغيجي وغيتزوج بيا، داكشي اللي كان. بعد ما صايب وراقيه جالسين كنوجدوا العرس، لحقاش هو قبل ما يمشي راه خطبني، جالسين كنوجدوا في العرس. ايوا عاود ما يطلع فوق العماريه، صدق طلع في الصندوق. قال لي كيفاش؟ قلت له قلت له فاش كان جاي دارك صيده ومات الله يرحمه. عرفتي كنعاودها ليه وانا كنتنهد، وحتى انا تيقت راسي حتى الدمعة جاتني وبقيت فيه. قلت ليه ومن بعد داكشي صافي جاني انهيار عصبي ووليت كناخذ دوايات حتى مرض ولا داكشي نفسي، وليت غير الدواء، الا ما كانش الدواء ما نهضرش. بداك الازمة اللي كانت جاتني صافي. ويقول لي وما عندكش شي تصويره ديالو ولا شي souvenir ديالو زعما باش كتفكريه؟ قلت ليه لا حتى التصاور اللي كانوا عندي في التليفون من بعد ما مرضت والديا حيدوا لي داك التليفون لحقاش مرضت بزاف، ولكن كاينه شي حاجة كون غير سكت. ما فهمتش انا شنو كان جاني في داك الوقت، ما فهمتش شنو نزل عليا، كون غير بقيتي ساده فمك. قلت ليه كاينه واحد التصويره من ايام المدرسة فاش كنا صغار، ويقول لي صيفطيها نشوف. صيفطها ليه ويشوف فيها هكا ويغبر، وعاود رجع قال لي واش متاكدة هو هذا اللي وريتي زعما؟ اي هو هذاك. عاوتاني سولو واش متاكدة؟ قلت له اياه هو هذاك. او شوية هو يصيفط لي واحد التصويره مصور هو وياه، وهذاك اللي وريته في التصويره زعما اللي عاودت ليه القصة ديالو، انا راه اخترعتها من راسي. ويقول لي هو هذا راه مازال عايش، راه عاد هادي واحد 15 يوم درت انا وياه هاد التصويره. المهم كانوا تلاقاو وياه في شي سهره وداروا تسيلفاو مع بعضياتهم، وتحطيت انا في داك الموقف. ما عرفتش فين كنت باغا نوصل داك القصة اللي اختارعت وجالسه كنعاود ليه فيها، والله ما عرفت. وما ضرني غير داك تخرج العينين اللي كنت كنخرج فيه عيني، وكيقول لي واش متاكدة هو هذا؟ كنقول له ايه هو. ايوا المهم منين شفت القضية تفضحات وهذا، وانا نقطع عليه التليفون وبلوكيتو وما عارفه اش غندير. ومازال تنبغيه وما عارفاش غندير. فاش بلوكيتو زعما ما بقاش ليا شي حل اخر، هو راه كرامتي فوق كل شيء، راه وجهي ما بقاش عندي فين نديرو، هذا هو المشكل. واخا زدت راني كنبغيه وتعلقت به من بعد ما بدينا نهضروا في التليفون، مصيبة كحلة وصافي. حتى وليت فاش كنكون خارجه في الزنقة كنتخبى، هو كيشوفني كيبقى كيضحك، والله ما عندي فين ندير بهذا الوجه هذا. قولي لي شنو ندير. القصة ديال هاد الاخت هادي ضحكتني بزاف والله، فاش سمعتها مت بالضحك، ما عرفتش نتوما واش ضحكتكم ولا لا. لا فعلا ما عندهاش الوجه فين ديرو ما عندهاش الكماره. قولوا لي عارفكم في التعاليق شنو شي حل من عندكم شنو دير. عمركم ما تكذبوا البنات، ويلي كي كيقولوا الحبل ديال الكذوب راه قصير. حتى نتوما الا عندكم شي قصة ولا شي حكاية للعبره او لا مضحكة بحال هذه، لينا قصة بحال هذه ضحكاتني، عاودوها لنا، ما تبخلوش علينا بالحكايات ديالكم والقصص. نخليكم دابا ونتلاقاو مرة اخرى ان شاء الله في شي حكاية جديدة او لا شي قصة جديدة. باي باي.